غربالة نايضة في الجامعة الملكية لكرة القدم. داخل الجامعة كاين غليان كبير على مستقبل ديال الركراكي. القرار ديال البقاء ديالو ماشي غير ثقة فيه، ولكن حيت اللاعبين كبار في المجموعة داروا ما يسمى بالفيتو ورافضين يبدلوا المدرب، كيشوفوا فيه الأب الروحي ديالهم وضامن البلاصة ديالهم في المنتخب. الجهة الأخرى اسم طارق السكيتيوي مطروح بقوة، ولكن بزاف ديال النجوم ما عجبهمش الحال وما باغينش هاد الفكرة، حيت معروف بالصرامة وما كيعرفش الأسماء الكبيرة، كيعرف غير شكون يخدم التكتيك ديالو. إلا جا السكتيوي راه ماشي غير تغيير مدرب، راه ثورة في التشكيلة، إبعاد اللاعبين القدام، الاعتماد على لاعبين شباب خصوصا ديال الأولمبي، والانتقال من العاطفة للانضباط التكتيكي. دابا الجامعة ما بين جوج اختيارات، إما تخلي الركراكي باش تحافظ على الاستقرار، ولا تغامر ثورة كبيرة مع السكتيوي. السؤال، واش الركراكي يقدر يحتوي الوضع، ولا التغيير الكبير غادي يكون لابد منه؟ جاوبوني في التعليقات. ما تنساش تشترك ودعمنا بلايك، والسلام عليكم.